السلطات هذه كلها باش تنحل، يعني باش توفى هذه بالمجد فقدان الشرعيه. شنو اللي باش نعمل وقتها؟ ماذا بيا كان ينجم انسان يعطيني اجابه عن هذا السؤال. وقتها باش ندخلوا في حيط، واذا كان وصلنا للمأزق هذايا، تعرف كيفاش يوفى المأزق هذايا؟ علاش ما يوفى الا اما بالفتنه او بالحرب الاهلية لا قدر الله. وهاو نشوفوا يعني حاولنا نشوفوا شنو اللي قاعد يصير مثلا في سوريا في واحد، وعفى الله يعني من ان ندخل في مثل هذه المآزق، والا باش تاخذ يعني قوة مسلحة معينة باش على خاطر ما فماش اي قوة يعني باش تقعد تشاهد في المجتمع يغرق وتتفرج فيه. نوليو احنا باش نطلبوا استعمال القوة الشرعية لتتدخل في السياسة وقتها.